بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، إذن اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهون قولي. إذن في هذه الحصة إن شاء الله غتكون خاص بمادة الرياضيات للمستوى السادس ابتدائي. إذن الرأسمال وسعر الفائدة. إذن عزيزي التلميذ، عزيزتي التلميذة، إذن قبل الشروع في هذا الدرس لابد أن نذكر بثلاث نقط أساسية بجداول التناسب. إذن نلاحظ الجدول الأول، هل هو يمثل جدول التناسب أم لا؟ إذن كيف سأتعرف هل هو يمثل جدول التناسب أم لا؟ إذن لابد أن أتبع هذه الأسهم، يعني ضرب الخانتين، هاتين الخانتين يساوي ضرب هاتين الخانتين. يعني هل 8 في 3 هل يساوي 6 في 4؟ إذن 8 في 3 يساوي ماذا؟ 24. و6 في 4 يساوي ماذا؟ يساوي كذلك 24. نعم، إذن 8 في 3 فهي تساوي 6 في 4. إذن هذا يمثل جدول أعداد متناسبة. جيد. إذن نلاحظ المثال الآخر، الجدول الثاني. إذن بنفس الطريقة 2 في 5 ثم 7 في 3. 7 في 3. 2 في 5 يساوي 10 و7 في 3 يساوي 21. إذن 2 في 5 لا تساوي أو يخالف 7 في 3. نعم، أن 10 فهي تخالف 21. إذن هذا الجدول ليس بجدول أعداد متناسبة. نعم. إذن ثم في الجدول الموالي سنتعرف على ماذا؟ نبدأ نسمي هذا العدد المجهول، فهو يسمى بماذا؟ الرابع المتناسب. نعم. فكل عدد مجهول في الجدول يسمى بالرابع المتناسب. جيد. إذن الطريقة الأولى، سنتعرف على الطريقة الأولى لتحديد جدول، يعني الرابع المتناسب. نعم، إذن الرابع المتناسب. إذن الطريقة الأولى هي ماذا؟ يعني تناسب ديال أعداد السطر الأول مع أعداد السطر الثاني. نلاحظ هنا 3 ثم 6. أي عدد سنضربه في 3 كي يعطينا 6؟ هو 2. إذن كذلك 2 سنضربه في 2 ويعطينا هذا العدد، يعني أن x يساوي ماذا؟ 2 في 2 الذي يساوي 4. إذن هذا العدد الرابع المتناسب هنا سيساوي هو 4. أو الطريقة الثانية هي التي رأيناها هنا في يعني جدول الأعداد المتناسبة، يعني 2 يعني x في ماذا؟ في 3 يساوي 2 في 6. x في 3 يساوي 2 في 6. يعني أن أو بالعلاقة الثلاثية، إذن نفس الطريقة. إذن يعني أن x سيساوي ماذا؟ 2 في 6 ثم نقسم عليها 3، يعني 12 على 3 ويساوي 4. نعم. جيد. إذن بالنسبة لهذا الجدول التناسبي، يعني أو باستعمال الرابع المتناسب، سنتطرق أو سنستعمله في هذا الدرس الذي هو الرأسمال وسعر الفائدة، فهو درس سهل جدا. إذن ثم سنتعرف على الحالة الخاصة التي يعني تطرح في الامتحان وتمثل إشكال لدى التلاميذ. نعم. إذن ثانيا، إذن سنتعرف على أولا المفاهيم وتعاريف. المفاهيم
التعاريف. إذن ماذا نعني بالرأس المال؟ الرأس المال. نعم. ثم ماذا نعني بالفائدة أولا، خاصة الفائدة السنوية. ثم ماذا نعني بسعر الفائدة؟ نعم. إذن رأس المال فهو مبلغ يعني يودعه، إذن في يعني هنا الدرس فهو خاص يعني العلاقة بين الشخص مع الأبناك أو مع مؤسسات التمويل. إذن هناك مصطلحات، لأن رأس المال وسعر الفائدة والفائدة السنوية فهي مصطلحات تستعملها هذه المؤسسات. إذن نقول يودع يعني يضعه ماذا؟ شخص ما في بنك أو مؤسسة معينة، أو في مؤسسة تمويلية معينة قصد الاستثمار، قصد أن يستثمرها. نعم. ثم الفائدة السنوية. الفائدة السنوية هي المبلغ السنوي أولا المؤدى مودع لدى بنك لمدة سنة كاملة. يعني الذي يودعه هذا الشخص في ماذا؟ في مؤسسة أو في بنك ما لمدة سنة. نعم. ثم بالدرهم بطبيعة الحال فهو نستعمل يعني العملة بالدرهم بالنسبة لبلادنا. ثم سعر الفائدة فهو سعر يعني وهو مبلغ ويمثل نسبة مئوية التي يؤديها البنك، التي يأخذها البنك عن كل مبلغ مالي مودع لمدة سنة لديه. يعني هو النسبة المئوية التي يعني أنت في كل مرة ستضع مبلغ المال يعني ستضعه في هذا البنك يعني كيعطيك واحد النسبة، يعطينا واحد النسبة مئوية، هي النسبة المئوية التي يؤديها البنك، التي يأخذها البنك عن كل مبلغ تضعه في هذه يعني تضعه في لديها لمدة سنة كاملة. نعم. مع العلم مثلا هنا النسبة مثلا 4% أو 6%. يعني ماذا تعني؟ يعني أن البنك سيعطيك 4 دراهم عن ماذا؟ عن كل 100 درهم من هذا المبلغ. مثلا ستضع مثلا 1000 درهم يعني بسعر فائدة 4%، يعني كل 100 درهم في هذا 1000 درهم ستعطيك البنك، يعني البنك ستعطيك 4 دراهم. نعم. جيد. يعني ستأخذ 40 درهم وهذا هو سعر الفائدة. نعم. جيد. إذا هناك يعني سنرجع إلى الجدول الذي قلنا سنستعمله، هو هذا الجدول يعني الذي له علاقة
بين هذه المفاهيم. نعم، 100 درهم يعني دائما في المئة يعني 100 درهم، في المئة تعني 100 درهم. وهنا رأس مال، المبلغ بالدرهم بطبيعة الحال. ثم هنا سعر الفائدة، سعر الفائدة. ثم هنا الفائدة السنوية. إذن سنستعمل هذا الجدول في جميع الأنشطة، إذن خاصة عندما نريد يعني تحديد أي من هذه المفاهيم، إذن وكذلك في أي وضعية. جيد. إذن سننتقل إلى الفقرة الموالية التي هي استخدام العلاقة بين المفاهيم. نسميها بهذه الفقرة، يعني كيف ستحدد الرأس المال، وكيف ستحدد يعني وكيف ستحدد الفائدة السنوية، وكيف ستحدد سعر الفائدة انطلاقا من هذا الجدول. إذن سنلاحظ إذن الرأس المال، نريد الرأس المال، فهو يساوي ماذا؟ لاحظوا هنا الرابع المتناسب، إذن دائما كنبداو بالضرب. إذن خانتين، يعني الفائدة السنوية في ماذا؟ في 100. ثم ننتقل إلى القسمة. قسمة ماذا؟ سعر الفائدة. إذن هنا العلاقة الأولى. ثم نريد الفائدة السنوية. السنوية فهو يساوي ماذا؟ إذن هنا ضرب الرأس المال في ماذا؟ في سعر الفائدة مقسوم على ماذا؟ على 100. جيد. عندنا المفهوم الثاني. ثم نريد سعر الفائدة. إذن عندما نريد سعر الفائدة، إذن ضرب الفائدة السنوية في ماذا؟ في 100 نقسمها على الرأس مال. نقسمها على الرأس مال. إذن هذا هي يعني القواعد التي يمكنها أن نستعملها في الوضعيات. نعم. إذن سننتقل إلى تطبيق، يعني بعض التطبيقات على هذه العلاقات بين المفاهيم. نعم. إذن لدينا تطبيقات. إذن أول تمرين أو تطبيق: وضع سمير مبلغا ماليا في بنك CH، يعني قرض وسياحي، بسعر 5% مدة سنة واحدة، فحصل على فائدة سنوية هي 7500 درهم. حدد هذا المبلغ، يعني المبلغ يعني نعني به هذا المبلغ المالي الذي وضعه سمير، يعني الرأس مال. إذا ما عليكم إلا فقط، إذا لو تعذر يعني نسيان القواعد، إذا نستعمل هذا الجدول واللي غيفكنا دائما. إذا هنا الرأس المال فقط نعقلوا عليه. ثم هنا 100 درهم. ثم هنا ماذا؟ سعر الفائدة. ثم هنا الفائدة السنوية. نعم. نطبقه. إذن 100 درهم، رأس المال هو الذي نريد، ثم سعر الفائدة يمثل 5، ثم الفائدة السنوية فهي تمثل 7500
درهم. إذا رأس المال يساوي ماذا؟ يساوي 7500 في 100 مقسومة على 5 الضرب ثم القسمة. إذا الرأس المال بالدرهم بطبيعة الحال سيساوي ماذا؟ إذا نحسب. إذا 7500 نضربها في 100 مقسومة على 5، يعني سيعطينا 150,000. 150,000. 150,000 درهم. 150 درهم. جيد. إذا ثم ننتقل إلى الوضعية الثانية. وضعت ليلى مبلغا قدره 5700 درهم في بنك، يعني البنك الشعبي، بنك بوبولير، يعني لمدة سنة واحدة بسعر 6%. حدد مبلغ الفائدة السنوية التي حصلت عليها ليلى. إذن دائما رأس المال 100 درهم ثم سعر الفائدة ثم الفائدة السنوية، يعني 100 درهم. إذن رأس المال هو 5700 ثم سعر الفائدة بسعر لدينا 6. إذن نريد الفائدة السنوية. إذن الفائدة السنوية ستساوي ماذا؟ إذن دائما ضرب ثم القسمة. 5700 رأس مال في سعر الفائدة مقسومة على 100، يعني ستساوي كم؟ إذن هنا 100 0 يعني 57 في 6. 6 في 7 42 ثم 6 في 3 34 درهم. 342. نعم. جيد. ثم النشاط الثالث. إذن بحوزة منير 8500 درهم قرر وضعه في بنك تجاري لمدة سنة، فحصلت على فائدة قدرها 300 فحصل على فائدة قدرها 357 درهم. واحسب سعر الفائدة. إذا نفس الشيء. إذا رأس المال ثم الدرهم ثم سعر الفائدة ثم الفائدة السنوية. نعم. إذا رأس المال هو بحوزته 8500 درهم ثم فحصل على فائدة سنوية 357. إذا سعر الفائدة. إذا سعر الفائدة يساوي ماذا؟ إذا الضرب. إذا 357 في 100 مقسومة على 8500. نعم، يعني 357 مقسومة على 85 سيعطينا 4.2%. يعني نسبة مئوية. سعر الفائدة. الفائدة السنوية. جيد. إذن هذا فيما يخص يعني التطبيقات حول رأس المال وسعر الفائدة. إذن سننتقل إلى حالة خاصة في التمارين. إذن خامسا، يعني هنا في الحالة الخاصة قد سميتها بحالة خاصة، يعني نجدها في التمارين، هي إذا كانت الفائدة يعني بالأشهر لمدة معينة. يعني إذا كانت الفائدة بالأشهر لمدة معينة، يعني نريد فائدة بالأشهر لمدة معينة. نعم. إذن فقط هنا خصنا غير
نركزوا على الجداول دائما. إذا هنا 12 شهر، نتكلم عن أشهر، إذا عام يوجد فيه 12 شهر. هنا نضع الفائدة السنوية، ثم هنا عدد الأشهر التي نريد، ثم هنا الفائدة بالأشهر لمدة معينة. نعم. إذا غنشوفو مثال. نعم. إذا لدينا مثال: وضع علي مبلغا ماليا قدره 6700 درهم في بنك بسعر 6%، فأعطى فائدة قدرها 1072 درهما. حدد مبلغ وضع حدد مدة وضع هذا المبلغ بالأشهر. جيد. إذا دائما سنستعمل هذا الجدول. أولا إذا هنا قبل أن نستعمل هذا الجدول، نعم، إذا سنستعمل هذا الجدول، ولكن أول شيء لابد أن نحدد الفائدة السنوية. نعم. إذا لدينا المبلغ. أولا نرجع لهذا الجدول. مبلغ 6700، ثم 100، ثم هنا السعر هو 6، ثم هنا نريد الفائدة السنوية. دائما نحدد أولا الفائدة السنوية، ثم بعد ذلك سنحدد عدد الأشهر. إذا هنا الفائدة السنوية إذا هي ماذا؟ 6700 في 6 مقسومة على 100. نعم. إذا ستعطينا كم؟ 402 درهم. إذا هذه هي الفائدة السنوية. ثم سنرجع إلى المرحلة الثانية بتحديد عدد الأشهر. نرجع إلى هذا الجدول. إذا لدينا 12، ثم هنا الفائدة السنوية هي 402، ثم هنا عدد الأشهر هي التي نريد نسميها B، ثم الفائدة لمدة معينة بالأشهر هي كم؟ هنا في التمرين هو 1072. جيد. إذا B سيساوي ماذا؟ ضرب 1072 في 12، ثم القسمة 402. إذا B ستكون هي، أو عدد الأشهر سيكون هو 32 شهر. إذا كان لابد أن نحددها بالسنة مع الأشهر، يعني فهي تقريبا 2 و8 أشهر. يعني لأن 32 هي 12 زائد 12 زائد 8، 12 شهر زائد 12 شهر يعني عامين زائد 8 أشهر. جيد. إذا هذا ما يخص هذا الدرس. إذا كنتمنى أنكم تفهموه، وإن شاء الله بالتوفيق إلى درس مقبل إن شاء الله، وتمارين وامتحان يعني إن شاء الله التصحيح الخاص بهذه الدروس إن شاء الله. إذن بالتوفيق.